شحال كان في عمرك كي تزوجتي؟ نهار اللي تزوجت ولا نهار اللي عرفتو؟ نهار اللي تزوجتي، دوك نجيك راح. نهار اللي تزوجتو كنت داخله 18. نهار تزوجتي، ونهار عرفتيه كنتي تقراي ولا؟ 15 سنه. كان يتبلى فيك؟ احكي لنا، راني حاب نعرف. حكيتو حكايه من بكري ماريو، من بكري، من بكري ماريو، من بكري طوايشي. لا صح، قولي لي، كان وليد حومتك، ما على بالي، شافك؟ لا لا، انا كنت نقرا هنا في بومرداس، انا كنت نقرا هنا. هو يسكن هنا في بومرداس. تما يستنى وقتاش تخرجي يتبعك. عمر bandit. اسمع، وكان يخدم produit pâtisserie، كان يمشي بواحد الطوموبيل، شادوك شغل تاع les jouets، واسمها يا ربي ليركات. كبسوله. ليركات وقيله. ليركات، لا. واسمها ليركات، هذيك اللي تجي عندها هذيك هكذايا. لاركات، ايه هي لاركات. هادي. كان يتبعك بهذيك؟ ايه. بصح هو ما سمحش فيك وداك وتزوج بيك. كيف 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 كيف؟ لا لا، شوف، ما سمحش فيا، داني وتزوجني وكامل، mais من بعد كان يلحم ورماني عظم، تغلطش. علاه، واش دار لك؟ طلقني. قولي والله. قسما بالله. وسمح فيك هكذا بالساهل؟ سمح فيا بطفله كان عندها عام ونص و enceinte بدانيا. بصح شوفي، ما كانش في عقله ولا حرشو، هذا ما كان. C'est sûr، bon، ماشي ما كانش في عقلو، كان في عقلو، parce que كيما كنت من الاول تحبني وما على بالك حتى واحد وديتني، كيما normalement تقعد هكذاك، ماشي ومن بعدك شغل هروبا من المسؤوليه. شفت واحد كي ما يلقاش باش يكري باش الاخر يولي يقول لك مطلق وخلاص، هربت من المسؤوليه. هي non، هي هكذاك درت ذنب كبير. هكذاك انت وقفتي معاه لازم. انا malgré كان طلقني وكنت مازلني معاه بالحرام. هذا بالحرام. يعني كنت ماشي مزوجه معاه، كنت قادرة زعما نكون مع واحد اخر، نقدر نروح نشوف حياتي، نقدر يعني كنت معاه، كنت مازال. صبري لي، صبري لي، سمحي لي. باش عاود تعقدت معاه. صبري، فهميهم باللي parce que يتفرجوا بزاف هنا، غدوه يديروا les records هذه تاع الحرام. غير فهميهم كيف معناتها ما سمحتش فيه l'équipe، هكذا ياك؟ Voilà، يعني ما سمحتش فيه وكنت معاه بلا livret de famille. ايوا، ومن بعد عاودتي تزوجتي، درتوا الفاتحة برك ولا عقد؟ لا لا، فاتحة وعقد، لازم يكون عقد. ها يبدو مليح. انا مع الاول معاه وعقده معاه، فهمتني، وجبت معاه زوج بنات. طلقني وانا enceinte بنتي ال deuxième. واش درتي كي طلقك؟ رحتي لداركم؟ على باليش. ما كان لا دارنا لا والو، ما كاش اللي يرفدك بولادك، jamais، contraire. خدمت، فتحت registre commerce وخدمت، كنت salon de coiffure، الناس يعرفوني في بومرداس. على كل حال فتحت وخدمت وكنت نخدم، كنت ساكنة و même temps نخدم. والله غير تحية لك، نستعرف بك. وكانت صغيرة هذاك الوقت واقيلا. ايه، كنت ماشي غير صغيره، يا حسراه. شوفوا دوكا بدارها، بولادها، راجلها. الحمد لله، bien sûr. ومن بعد قعدت معاه شحال هكذاك وعاودت وليت معاه. شحال ريحتهم séparés؟ شحال ريحتهم séparés؟ شحال؟ بلا les papiers عام ونص، ومن بعد عاودت وليت معاه، قول واحد العام ونص. شتي كيف؟ بصح خطاه الكلب، راح المحكمه. ماشي عاود، اصبر، ماشي عاود وليت معاه زعما، يعني كنت معاه بصح بلا les papiers، ومن بعد عاود après عام ونص عاود تعقدت معاه، فهمتني كيفاش؟ فهمتي والفاتحه، فهمتك. Voilà. بصح هذا هبل، راح طلقك normal. ها شوف، كاين دوك فاهمه، كاين اللي يهرب من المسؤوليه، كي يهرب من المسؤولية يروح يطلق ومن بعد يدير سبب، يقول لك يخاف، يقول لك ما نقدرش المسؤولية وزيد. راه يقول لك parce que يما، mais non، هذيك برك سبب، هذيك تاع يقول لك يما، parce que يما ما حبتش و parce que هكذاك، هذيك هروبا من الواقع اللي هو راهو حاب يديرو، فهمتني؟ انا ما نامنش بهاد الصوالح، parce que الراجل كشخص يرضى على روحه هو، ما يقوليش يما ويقول لي انت علاه من الاول كنت تديني بلا يماك، فهمتني؟ Voilà، انا نهضر صراحه، صراحة لازم نكونوا واقعيين، فهمتني؟ تما ديك تاع يما هذه، على بالي بلي يما تحرشوا، على بالي كاع بهاد الصوالح، parce que سمعت بودني وشافت عيني هذوك، OK. بصح في هذا ال sujet هذا بالذات ما كاش اللي يقول لك باللي يما. شيرين معليش، بصح normal دوك انت يا قلبك حنين، امراة كبيرة بالك يما عمر تسمحي لها، normal. ها. Normal، ما كان حتى حاجة في قلبك من جهتها دوكا. انايا انا ضرتني بزاف وتعبتني بزاف في حياتي و بزاف بزاف بزاف، beaucoup de choses. بصح لو كان طلبت السماح حقرتني، bien sûr حقرتني، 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 ماشي حقره normale. وكاين غير يما تاع عمر ولا كانوا عنده البنات هكذا خياته يحقروا وكل؟ ما عنده وحده قدي. عقلها ما ددناش. ما كاش العقل. العجوزة jamais تكون شيطانه وحدها، غير ولا كان اللي يعمرها. تفاهم مع بنتها، صح. بنتها وليدها الكبير كان تاني سوسة تاع politique. عباك كي يكون راجل يدير politique صعيب الحال. دوكا ربي شاف ليك هاك دارك ولادك والحمد الحمد لله. لله. شوف، ربي يمد على حساب القلوب، ديها من عندي. صح والله. والله، وكي تكون واقف على روحك jamais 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 تتحقر. صح، من الاخر شنو ما رحتيش عندها؟ ما jamais رحتي عندها عمر؟ ملي سكنت داري هذه مازال ما شفتهاش. الله يحن القلوب ان شاء الله. امين. هادو اللي كنتي تحوسي عليهم. هادو هما. هادو. هادو هما يكتبوا لي. ها راهم promotion ب 5000 دينار. ايمان، اش عجبتكم القصره؟ هم يقولوا لي غير تسقسي مهبل الناس. معليش، انا راني نجاوبك parce que كاين بزاف ناس. انا كنت هضرت حكايتي على كل حال، وكاين ناس استغلوا الهضرة تاعي. انا شتي كي كيما يحبوا هما. كي راكي تقولي واش كاين كامل في حياتك لاباس، سقسيتك، sinon انا ما نهضرش كاع ما. Non non non، لا لا، au contraire، انا راني نجاوب فيك parce que كاين بزاف des questions الناس راهم حابين يسقسوهم في بلاصتك، واني جاوبتك باش الناس كاع تفهم واش كاين، فهمتني كيفاه؟ Parce que كاين بزاف اللي راهم يخلطوا في l'histoire تاعي انا. ماشي يخلطوا، انا قلت لك ربي يحن القلوب، هذا ما كان. Mais بصح شوفي، انا نصيحه، لو كان تولوا زعما تروحي حابه. من ذاك تروحي تطلي عليها ولا غير ما تخسري والو. اروح نفهمك حاجه، مازال ما تعرفنيش مليح. انا من الجوغ اللي انا شوف الخير ما نهضرش عليه، هذاك ربي. باينة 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 باينه. انايا نهار اللي كنت بال bébé، كي زيدت دانيا ورحت ليها طبطبت لها وخلاتني هكذاك في الزنقه، الشتا تصب عليا، وقالت لي ما نقبلكش وروحي شوفي حياتك. من هذيك الضربة ما نقدرش نزيد نعاود نروح نطبطب لها، d'accord؟ اذا جات هي طلبت السماح وتهضر معايا، je suis là، d'accord؟ Parce que انا ما ربي ويسمح. Voilà، ربي ويسمح. و même اذا سمحت لها نسمح لها في وجه ولادي، في وجه وليدها، d'accord؟ اللي راهو عايش معايا، بابات ولادي. Mais sinon الشر اللي دارتو فيا بينها وبين مولاها. Même الا سمحت لها انا دوك مع ربي الله اعلم، parce que ربي jamais يقبل الظلم. صح غفور رحيم، بصح ربي يغفر. بصح هي ما دارت aucun pas، au contraire، هي الى يومنا هذا تكرهني في الدم. لا غالب. شوف دوك نفهمك حاجه.